صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مع فيديو جديد لقيتوني خارجه غنتقدى تقضيه ديال العيد، وخاصني نقضي شي امور خاصيني. المهم ما تنسونيش بلايكاتكم، ما تنسونيش كومنتيراتكم، الله يخطيكم، الله يكبر بكم. شكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى les commentaires ديالكم، الله يكبر بكم وعواشركم مبروكه ان شاء الله، بالصحة وبالسلامه ان شاء الله، وباش كتمناو ان شاء الله في حياتكم يا ربي، والله يسهل على الجميع والله يفرح الجميع. لقيتونا غادي نمشيو نشوفوا العيد حتى هو ان شاء الله يا ربي، الله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. كيقولوا غلغله، كيقولوا الشياط، والله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله يا ربي الرزق والتيسير. وهذا الشيء اللي كاين كما كنقول لكم، عواشر مبروكه بالصحة وبالسلامه وباش كتمناو في حياتكم، والصحيحه هي كل شيء. وهذا ما كان، نخليكم اكيد الا خديت شي حاجة ولا مشيت لشي بلاصة اكيد غنشارك معكم. وما تنسونيش ب les likes، les commentaires. والسلام عليكم، تهلاو في راسكم، تهلاو في راسكم. فيما مشيت ان شاء الله اكيد غنشارك معكم كل شيء. السلام عليكم، تهلاو في راسكم. وصافي هنايا جينا لاسواق السلام، جينا نشوفوا هذا، نشوفوا الحواله. الصراحة لقينا اثمنه خيالية خياليه، وهنا كيتبيعوا بالكيلو، سواء كان الحواله زعما ديال المغرب، la race ديال المغرب او لا la race ديال برا عاوتانيك، يعني كل واحد والثمن ديالو، وكيتباعوا كلهم بالكيلو. يعني كل حاجة بغيتيها كيوزنوها وكي دايرين الثمن، بحال مثلا هاد الحواله ديال المغرب دايرين لهم شحال كيديروا للكيلو، يعني شحال ما كان كيديروا في كيلو كضربوه في الحولي كامل، شحال فيه من كيلو وكيعطيكم الثمن. صراحة اثمنه خيالية خياليه. وبالنسبة لهاد الاثمنه ديال هاد البركيين هادو كيديروا 83 درهم الكيلو، وتشوفوا شحال فيه في الوزن، يعني كتضربوا داك 83 كتضربوها في الوزن ديال الحولي، وهو باش هو كيكون totalement ديال الثمن ديال الحولي. صراحة انا ضربت هكا غير عيني ميزاني، درت غير جوية 50 60 كيلو، راه ثمن خيالي، 6000 درهم، 7000 درهم. كاين اللي تبارك الله عنده زعما فيهم الوزن بزاف، والصراحة كاين اثمنه خيالية والغلا. هادو la race ديال اسبانيا اولا بلجيكا، شوفوا كي دايرين هادوك، فيهم اللي بالقرون وفيهم اللي ما فيهمش القرون. اللي ما فيهمش القرون كيكونوا يلاه صغار بحال هادو دابا، واللي فيهم القرون راهم جايين من الجهة الاخرى اللي من لهيه. الصراحة حتى هما فيهم اللي فيهم القرون، فيهم كيكونوا كبار شي شوية. بالنسبة للثمن ديال هادو 63 درهم الكيلو، هادو ديال اسبانيا اولا بلجيكا والله ما عرفت، المهم ديال برا، مستوردين من برا، الثمن ديالهم 63 درهم الكيلو. حتى هما كيتوزنوا كيضربوا في الثمن ديال 63. هادشي اللي كاين. زعما الصراحة اثمنه بزاف، زعما قلنا نشوفوا ديال اسبانيا اولا ديال بلجيكا اولا اي مدينة جابوا منها، اي دولة جابوا منها، ولكن الغلا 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 كاين غير الشياط. الله يجعل ربي ان شاء الله يسهل علينا وعلينا وعليكم وعلى جميع المسلمين يا ربي، لان صعيب المسكين يعيد هذا العام، surtout هذا العام مغليين بزاف على العام اللي فات، مغليين لواحد الدرجة ما تصوروش. الله يجعل ربي ان شاء الله يسهل الامور ويسهل علينا ويعطينا شي رزيق ان شاء الله. الصراحة المسكين هو اللي كتجي فيه، ولا اله الا الله محمد رسول الله. والله العظيم زعما واش نقول لكم، راه بنادم كيكون يعني خدام وهذا وكيوصل لنا العظم فين حارة، عاد مساكين اللي ما خدامين غير بالنهار. والله يحسن العوان لكل واحد، والله يرزق كل واحد ان شاء الله من عنده يا ربي. وصافي ضربنا هكا دويره، شفنا الاثمنه كي دايرة. صراحة ملي كتخرجوا هكا عند دوك الكسابه اولا في الكوري اولا، اثمنه كتكون تعرفوا ما نقول لكمش، كيعطيو الودنين، surtout هادوك بزاف كاع لواحد الدرجة، الغلا الغلا بزاف. راه زعما واش نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله، والله العظيم الغلا الغلا بزاف ما تصوروش. زعما الغلا لف هادو ديال اللي مستوردين من برا ولا ديال البلاد، كلهم الغلا والشياط. واش نقول لكم، الله يدير شي تاويل ديال الخير، هادشي اللي نقولو. ايوا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بديتو في التحضيرات، بديتو في التخمال، بديتو في التوجاد. صراحة هاد العيد ديال التخمال، ديال التوجاد، ديال كل شيء. العيد، نتوما عارفين، ضروري خصنا نخملو، خصنا نشريو داكشي اللي خاصنا. واصلا الاسواق تعرفوا عامرين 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 بداك الشيء ديال البانيويات، بالفاخر، بداك الميكات ديال اللحم، بداك شنو عاد، داك الشعاله، بالمجامر، بدوك الشوايات، بالسفافد، بكل شيء. زعما الصراحة موجود الخير تبارك الله، الخير موجود. عرفتوا هاد الصغيور هذا شحال كيدير؟ هاد الصغيور وزنوه، هاد الصغيور هذا اللي مجي اللي قبل هذا، المهم هاد الصغيور كيبان لكم في la photo هذا، بين عبروه لقاوه ب 3400 درهم. وراه داك بحال المشيش، والله العظيم بحال المشيش. ما كنهضر لكمش على هذا، ولكن شوفوا في la photo غيبان لكم في الفيديو قبل ملي كنت كنهضر لكم. هذاك الصغيور لقاوه من وزنوه لقاوه ب 3400 درهم. واش هذاك 3400 درهم؟ تبارك الله كانوا يجيبوا لنا بحال هاد الحواله هادو تبارك الله اللي مبكبكين. وهذاك الصغيور من عبروه قدامنا عبروه والله العظيم الى 3400 درهم. وصافي هنايا تاني كنا غادي نمشيو نشوفوا الجهة الاخرى. الجهة الاخرى فيها داك السردي، فيها حتى البركي، مخلطين كاملين. الصراحة كاين الغلا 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 بزاف كما قلت لكم، الغلا الغلا. الله يرزقنا ويرزقكم ان شاء الله الصحة والسلامة. صافي هادشي اللي كاين. شاركت معكم هاد الجولة هذه اللي درتها، عطيتكم بعض الافكار تاخذوهم ان شاء الله مع فيديوهات جداد، مع تحضيرات، مع ان شاء الله داكشي اللي غنتقداه ان شاء الله اكيد غنشاركو معكم. وهذا الشيء اللي كاين. صافي هنا نوح بغى يطلع في la moto، كيعرف بلاصتو بغى يطلع. صافي هنايا رجعنا بحالنا، غادي نمشيو ان شاء الله للدار. عرفتوا واحد الشمس حارة بزاف بزاف والله العظيم حارة، حيت بعيد عليا شي شوية ديال اسواق السلام، بعيد عليا شوية. صافي هنا جينا تغدينا، الصراحة درت الفريت وقليت شي شوية ديال الراية كانت، وصايبت واحد la sauce ديال المطيشه. صافي اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال، وبصحه نتوما غديوتكم. وكنقول لكم تهلاو في راسكم ان شاء الله مع فيديو جديد. بسلامه عليكم وعواشركم مبروكه ان شاء الله، بالصحة والسلامة.